اهلا ومرحبا بيكم في حلقه جديده من حلقات معانا مفيش شخير. حلقه النهارده هنتكلم فيها على الشخير وارتفاع ضغط الدم وامراض القلب. ياه، معقوله الشخير ليه علاقه بارتفاع الضغط ومشاكل القلب؟ طبعا، ده احنا نص الشعب المصري، يمكن اقول لك 70% من الشعب المصري عندهم مشاكل ارتفاع الضغط، ويفضل يلف ويدور، وارتفاع الضغط النهارده ما بيتظبطش، والنهارده عنده صداع، والنهارده دايخ، والنهارده عنده عدم اتزان، وبعد كده شويه يبتدي يحصل له مشاكل في القلب، وبعد كده يخش يعمل قسطره، وبعد كده يعمل قلب مفتوح، وفي الاخر يكتشف ان عنده ضيق في التنفس. وضيق التنفس من الاسباب الشهيره جدا اللي احنا بنسميها obstructive sleep apnea، اللي هي انقطاع النفس اثناء النوم، ودي الحقيقه بتبقى مصاحبه لتقريبا 40% من حالات ارتفاع ضغط الدم. الجديد جدا والابحاث الحديثه جدا بتقول ان لو حلينا موضوع الشخير، لو حلينا موضوع كتمه وانقطاع النفس اثناء النوم، بنبص نلاقي تقريبا نص عيانين ارتفاع ضغط الدم الضغط بتاعهم ابتدى يتظبط. مشاكل القلب اللي عندهم، سواء كانت ذبحه صدريه، سواء كانت تضخم في عضله القلب، سواء كانت داخل يعمل عمليه قلب مفتوح او داخل يعمل قسطره، الامور دي كلها بتبتدي تتحسن. ده واكتر من كده كمان، كل مشاكل ارتفاع الضغط الدم، الصداع بقى، والمشاكل اللي بيقابلها بعدم الاتزان والدوخه، كل دون بيتحسن جدا بعد ما يتشخص ان هو عنده مشكله شخير وانقطاع نفس في الحلق او في الانف او في اي منطقه من مجرى التنفس بتاعه. وبكده موضوع الشخير وموضوع ارتفاع ضغط الدم النهارده بقوا متلازمه مهمه جدا جدا جدا. مع تمنياتي بالشفاء والصحه، دكتور هشام ابراهيم.